السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا باحوال طيبة يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo هذا. كما كتشاهدوا الاخوات، اليوم ان شاء الله ساليت هاد الوجديه هذه، هي على شكل وجديه وعلى شكل فراشه، وكتجي عصرية في نفس الوقت، كتجي رائعة بزاف. وقلت علاش لا نشاركها معكم. وبهاد الخياطة هذه اللي خارجه اللي ولات دابا، كتجي حتى هي زوينة ديال هاد الضفيره هذه. من هنا كنديروا الضفيره وكنديروا من هنايا هاد القطع اللي هو كيكون مفتول. كما كتشاهدوا هاد الموديل هذا راه كيجي زوين بزاف. وملي ساليتها قلت علاش لا نشاركها معكم. بالنسبة اللي بغات الفصاله ديال هاد الموديل هذا تخلي لي البنات في ال commentaire، انا نوريكم الشكيل وكيفاش طلعات، وخليو ليا في commentaire نوريكم ان شاء الله الطريقة ديال الفصاله ديالها. كما كتشاهدوا كيجيو الكميمات فحال هكا، وهي كتجي فحال هكا فحال شكل الوجديه كما كتشاهدوا. هانتوما الكميمات كيجيو هاد الكتيفات مشروكين مع هاد الكميمات، كتجي فنه كما كتشاهدوا. هاد الخياطة هذه كاينه اللي كيبغي يدير لها من هنايا ال quatre fils ولا دوك الزويوقات ديال المعلم، حتى هما كيجيو زوينين. انا عجبتني غير هكا بهاد الخياطة هذه. بالنسبة للبنات اللي باغيين يخيطوا ولا شي حاجة تاخذ فكرة واذواق. كما كتشاهدوا راه كتجي زوينة بهاد الشكل هذا وبهاد الخياطة، كتجي خفيفة. وهاد الموديل هذا هانتوما الكميمات كيفاش درت ليهم، كيجيو الكميمات فحال هكا، كتجي من هنايا مسدودة، كتجي من هنايا وكتهبط فحال هكا وكتهبط واسعة، كتجي شكل الوجديه اللي كانوا دوك الوجاده اللي كانوا قدام شوية، كتكون الوجديه هكا هابطة، كتجي نخوه وكتجي زوينة مع شي صبيبيط عالي ولا صنيديله، راه كتجي رائعة الاخوات. وبالنسبة لهاد الثوب هذا راه كيدير 4000 ريال، حتى هو اللي خارج دابا. المهم اللي بغات اذواق، اللي كتعشق هاد التويب هذا وباغا تخيطو وباغا له شي حاجة خفيفة، كما قلت لكم انا درت له غير هاد الخياطة، حتى كنت غادية ندير له هذاك quatre fils من هنايا، وليت ملي خيطته وركبت له العقيدات كما كتشاهدوا عجبني غير فحال هكا خفيف احسن. كما كتشاهدوا راه واخا ما كيبانش لكم مزيان في التليفون. وكما قلت لكم هذا هو الشكيل اللي البنات اللي باغين هاد الموديل هذا يخليو لي في commentaire ونشارك معاهم هاد الموديل هذا. كنتمنى يكون كيبان لكم. ها نتوما الكميمات كما كتشاهدوا كيجي فحال هكا هابط، ملي كنلبسوها كيجي هاد الوسوعه اللي كنخليو حنايا من هنايا كتجي هابطة من الجناب، وهاد الكميمات كذلك كيجيو نخوا. بالنسبة اللي كيبغيهم قصارين شوية راه كيديرهم قصارين، وبالنسبة اللي كيبغيهم طوالين راه كيديرهم طوالين على هاد الشكل هذا كما كتشاهدوا. وكيجي الكتيف من هنايا، الكتيف من هنايا مجموع بالثوب نفسه. والطريقة نوريكم الفصاله ديالها والطريقة ديال الفصاله كيفاش كتفصل، والطريقة ديال العبارات والقياسات اللي كنحطوا عليها. راه ما فيهاش شي قياسات بزاف وكتجي فنه فنه. انا كما قلت لكم قبل كنت كنقول متخيلها كيفاش غادا تجيني ومتخوفه، كنت كنقول زعما ما نديرش هاد الثوب هذا، نديرو قميص احسن. ولكن ملي درتها ولبستها عجباتني بزاف. كما قلت لكم كتجي هي نخوه، كتجي هابطة هكا نخوه. وبالنسبة للاخوات حتى اللي بغى يدخل يدير ليها واحد المجدول في هذا اللوين هذا يدخلوا لها، راه تجي احسن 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 بزاف الاخوات. بالنسبة راه حيت انا ما بحال هكا باش غير ما كتبانش ملبوسه باش انا نلبسها وتشوفوها مزيان، ولا نلبسها المانكا باش تشوفوها مزيان. دابا ان شاء الله نحطها لكم في story، نلبسها المانكا ونصورها في story وتقتنعوا بالموديل اللي غادي يعجبكم بزاف. انا من بعد ما صايبتها وعجباتني قلت علاش لا نشاركها مع البنات في هذا الصيف هذا. كنحتاجوا بحال هاد الوجديات فحال هكا، ولا كتكون سيده حامله ولا شي حاجة بحال دابا انا مع الحماله ومع هادي. درتها كتجلسي فيها في المناسبة مرتاحة وكتجلسي مهويه كما قلت لكم. وبالنسبة اللي غديرها بلا حباله بلا حتى شي حاجة، دير لها مجيديل. انا في الذوق ديالي مجدول يكون في هذا ما يكونش داخل فيه السقلي نهائيا، غير ال cordon.